حتى سعاد حسني كانت شغالة معاه قبل كده ونصحته إن هو يركّز أكتر في شغله ويبطّل يرفض أفلام لمجرد إن هي مش متوافقة مع أهوائه أو مبادئه. السينما المصرية خسرت واحد من أهم الممثلين والفنانين. بالنسبة لي عبد العزيز مخيون لمّا كان بيقف قدّام الكاميرا كان ليه كاريزما وحضور تمثيل كان مش طبيعي. إحنا طبعًا عارفين إن في السينما الصمت ده ساعات كتير بيكون أبلغ من الصوت، ويمكن عبد العزيز مخيون كان متفوّق في حتّة إن هو يقدر يوصّل لك الإحساس بتاعه من غير ما يتكلم كلام كتير، بسيط خالص. ممثل عبقري. برغم إن هو ما كانش بياخد أدوار بطولة، بس كان كل مشهد بيعمله في أي فيلم كان ليه بصمة خاصة بيه. يعني أفتكر مثلًا فيلم الهروب لعاطف الطيب ودوره مع أحمد زكي، وإزاي إن في جُمل في السيناريو كان بيقولها بطريقة كأنك بتشوف فيلم كامل. كان بيتكلم مع أحمد زكي وبيقول له: "يا منصور أنت طول عمرك تعمل الحاجة الغلط والناس تسقّف لك." فكنا بنشوف يعني حد عايز نِفْسه يبقى زي منصور. وبرضه لمّا قابل هالة صدقي وقال لها بتحبيه، بنشوف إن هو من نَفْسه بيحس إن هو برغم كل المشاكل اللي هو فيها قدر يحب ويتحب، عكس شخصيته تمامًا. إحنا هنا مش مجرد إن إحنا هنسرد عن حياة عبد العزيز مخيون، أنا هدفي إن إحنا نغوص أكتر في حياته، في أدواته كممثل والأعمال اللي قدمها، وإزاي الممثل المحترف ده قدر يخلد اسمه بالرغم إن كل أدواره كانت أدوار تانية، وأول ما اسمه بيتقال بيكون رمز للسينما الكلاسيكية. إحنا عارفين إن في التمثيل أصعب حاجة الminimalism، هل تأفور في الacting بتاعك والّا تتكلم بmonotone يشل، وده أصعب اختبار بيواجه أي ممثل، هل يأفور أوي والّا يبقى monotone أوي، وده طبعًا بيعتمد على تدريبات بتكون شديدة جدًا للممثل، والممثل بيبقى عارف كويس أوي يعمل إيه، كل حاجة بالقطارة، زي ميزان الدهب كده، إزاي يستخدم عضلات وشه، وإزاي يستخدم نظرات عينيه، من غير ما يعمل أفورة في نطق الجمل اللي بيقولها. هنلاقي كمان إن هو كان متميز جدًا في حتة إن هو يبين لنا الصراعات اللي جواه بنظرات عينيه بس. في ممثلين كتير بيعرفوا يعملوا ده صحيح، لكن عبد العزيز مخيون كنت بالاحظ إن هو كان بيعمل ده بشكل يعني بتحسّه أوي، يعني مش بيأفور بقى بالعينين وبيعمل لأ، هو بنظرة عادية بتقرا كل الحاجة خاصة بالشخصية اللي بيمثلها في عينيه، في المشهد اللي بيمثله. كان أستاذ في توظيف كل تعبيرات وشه إن هو يبين الحالة الدرامية في المشهد اللي بيمثله. بس في نقطة، إحنا لازم نعرف إن أكتر حاجة مميزة لعبد العزيز مخيون وخلّيته على ما أعتقد يعني إن هو يبقى شاطر جدًا في الحتة دي، إن كان في جزء كبير من تربيته كانت تربية موسيقية، وعشقه الشديد لآلة الكمانجا اللي كانت ملازماه من طفولته. كان بيتعامل ممكن على الورق اللي كان بييجي له إن هو زي نوتة موسيقية مثلًا، كل حاجة محتاجة إيقاع مضبوط جدًا وما فيش فيه أي نشاز. في مسلسل خالتة صفية والدير لمّا عمل دور المأمور حمزة، بيبان بوضوح إزاي التعبيرات الهادية بتترجم أزمة راجل السلطة اللي بين اختيارين، يا إما ينفذ القانون، يا إما يمشي مع العاطفة بتاعته اللي بتميل ناحية أهل الدير. هنلاقيه إن هو اعتمد أكتر على المشاعر اللي نقدر نستقبلها عن طريق عينيه، ويمكن عبد العزيز مخيون اتأثر جدًا بأستاذه محمود مرسي، أو يمكن طريقة محمود المليجي في التمثيل. عبد العزيز مخيون كان تقريبًا هو أكبر مثال حي للممثل اللي بيقدر يتلوّن على حسب كل شخصية بيمثلها. كان عنده قدرة عالية جدًا إنه يتنقل ويتحول جذريًا بين الأنماط الإنسانية الطبقية والسياسية المتناقضة، من غير ما يقع في فخ التكرار. يعني أنا أفتكر إن في أستاذ ليّا كان لمّا كنت في معهد السينما يعني كنت باخد كورس، كان بيقول على ممثل مشهور جدًا يعني طبعًا كلنا عارفينه بس أنا مش هاذكر اسمه، هو كان لسه ممثل أياميها صغير يعني، فكان بيعمل معاه حاجة في مسلسل أو حاجة، فهو المفروض كان هيعمل دور محامي تقريبًا أو حاجة، فهو قال: "هو أنا مش عملت الدور ده قبل كده." إن يعني مش معنى إنك عملت دور لمهنة معيّنة أو حاجة إنك لازم تعمل نفس الأداء ده كل شوية. فإحنا مثلًا شُفنا الباتشينو عمل مثلًا أدوار محامي في كذا فيلم، كل فيلم غير الفيلم التاني، وبنلاقي إن عبد العزيز مخيون بالرغم إن في أدوار كتير عملها كمِهَن ممكن تكون شبه بعض، لكن ما كانتش أبدًا بنفس الأداء، وده طبعًا بيحتاج ممثل شاطر جدًا وعارف كل الأبعاد بتاعة الشخصية اللي بيمثلها. هنلاقي في شخصية طه السماحي في ليالي الحلمية مخيون بيقدم نموذج للشاب المثقف والوطني. هنلاقي حتى ده كان بيبان على لغة الجسد بتاعته، منفتح ومقدام وحركته خفيفة خالص وبتعبر عن حيوية الشارع والحارة الشعبية المصرية. هنلاقي برضه في مسلسل الجماعة اتنين عشان يعمل شخصية حسن الهضيبي بنشوف تحول كامل، الراس مرفوعة ثابتة، طبقات صوته واطية وهادية يمكن تقترب حتى من الهمس في بعض الأحيان، وده طبعا كان بيعكس طبيعة الشخصية. ولو بصينا لدور الضابط سالم هنلاقيه في أحيان كتير صوته كان بيتكلم كأنه متردد، بيبان عليه التوتر في بعض الأوقات وبيحاول يهرب بعينيه من صاحبه عشان يهرب من الإحساس بالذنب. أما بقى لما عمل دور محمد عبد الوهاب صوته بالظبط بشكله وكل حاجة شبه محمد عبد الوهاب،
وطبعًا يعني من حظه إن هو أصلًا كشكل وphysical شبه محمد عبد الوهاب بالضبط، كان دايمًا بيعمل دور محمد عبد الوهاب في أكتر من مسلسل. ولمّا نروح للشيخ مديان الصوفي الزاهد، هنلاقي قد إيه إن الصوت كان إلى حدٍ ما مبحوح ومليان وقار وسكينة، في زي انحناءة كده خفيفة في جسمه. كل الأدوار اللي أنا قُلت عليها دي بتبين لك قد إيه إن عبد العزيز مخيون كان ممثل استثنائي. عبد العزيز صالح مخيون اتولد سنة 46 في محافظة البحيرة. كبر في بيئة ريفية وهي اللي شكلت تكوينه الإنساني والفني. عاش طفولته وسط عيلة تحب الشعر والقرآن والفقه السياسي. ارتباطه بالأرض والريف خلاه دايما يهرب من الدوشة بتاعة العاصمة، لدرجة إن هو قعد 15 سنة في أواخر حياته يعني إن هو يعيش في القرية اللي كان اتولد فيها. بعد ما اتخرج من معهد الفنون المسرحية أخد منحة دراسية في فرنسا، ولما رجع مصر ما جريش بقى ورا الشهرة وقعد يقول بقى أنا جاي من بلاد بره وعايز بقى أمثل وأبقى نجم والكلام ده. فكر إنه يعمل تجربة ويعمل مسرح الفلاحين عشان يقدم أعمال مسرحية تعبر عنهم وعن بيئتهم الريفية البسيطة وقضاياهم. هنلاقي كمان إن حياة عبد العزيز مخيون كانت مليانة بالمواقف اللي بتعكس شخصيته المثالية والزهدة تقريبا في الحياة. هنلاقي كمان إن كان في صداقة كانت بتربطه بينه وبين الشاعر أمل دونكل، وعاشوا مع بعض سنين طويلة. وهنلاقي إن دونكل كان بيراقب دايما صاحبه وشايف اندفاعه الفني اللي مفيش فيه أي حسابات تجارية، ويمكن قال له أنت مجرد ريشة في مهب الريح. حتى سعاد حسني كانت شغالة معاه قبل كده ونصحته إن هو يركز أكتر في شغله ويبطل يرفض أفلام لمجرد إن هي مش متوافقة مع أهوائه أو مبادئه، لأن هو كده بيعطل مسيرته قبل ما تبدأ حتى. وللأسف المثالية دي كانت عطلته كتير، لأن هو كان زي ما قلت كان بيرفض أدوار كتير كانت ممكن تنقله في حتة تانية خالص، وللأسف ده حرمه إنه يكون من نجوم الشباك الأوائل. مع السنين عبد العزيز مخيون قال إن هو ندمان جدا إن هو مسمعش كلام سعاد حسني، ولأن سعاد حسني ممثلة بروفيشنال كانت أصلا وقتها قالت له إن هو لازم يبقى ليه مدير أعمال يساعده في اختيار الأدوار ويبعده عن خسارة الفرص الكتير اللي بتجيله بسبب المثالية الزايدة اللي هو عايش فيها. بس هو وقتها فضل إن هو يكون مخلص لأفكاره ومبادئه وراضي جدا بكل اللي بيقدمه من فن حقيقي. هنلاقي إن هو على مدار مشواره اللي امتد لأكتر من نص قرن اشتغل مخيون مع أكبر كتاب ومخرجين السينما والدراما المصرية. هنلاقي إن هو اشتغل مع يوسف شاهين في اسكندرية ليه وحدوتة مصرية، اشتغل مع مخرجين تانيين كبار زي عاطف الطيب وغيرهم، وده عمل له ثقل سينمائي كبير جدا. من الذكريات اللطيفة اللي كان مر بيها مخيون مقابلته لموسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب. عبد العزيز مخيون هيفضل نموذج للفنان الأكاديمي الواعي ومثقف اللي كان منحاز لأفكاره ووعيه وفنه اللي هو عايز يقدمه. مش مهم بقى يبقى نجم شباك ولا يبقى مشهور ولا الكلام ده، المهم الفن اللي هو مؤمن بيه وعايز يقدمه للناس. وزي ما الله يرحمه كان بيقول تعودت ان انا ما انساش الشاطر، فاحنا عمرنا ما هننساه الله يرحمه. ولو عجبتكم الحلقة هكون مبسوط جدا لو شاركتوني برأيكم، وتقدروا تتابعوني لو مستنيين اي جديد.